بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، حديثنا عن الإطناب. الإطناب زيادة الألفاظ على المعاني، وذلك لأغراض بلاغية، فإن كان اللفظ الزائد غير مفيد فهذا يخل بالكلام ويكون حشوا. وكأني أفهم من هذا أن الإطناب فيه زيادة في الألفاظ بشرط أن تؤدي هذه الألفاظ إلى أغراض بلاغية. نعم. قلتم فضيلتكم في منظومتكم ورد الربيع حفظكم الله سبحانه وتعالى ونفعكم الله في الدارين آمين. الإطناب، والإطناب ذكر الخاص بعد العام فافهم، فإطناب كذاك العكس فاعلم، وإيضاح وتكرار صديقي، وتذييل معترض رفيقي، ومحترس كذا الإطناب فيه، بلاغة أمتي علم فعيه. نعم. قال الله سبحانه وتعالى: فالإطناب أولا. قلتم سيدي في بيتكم في الأبيات: الإطناب زيادة اللفظ على المعنى لفائدة، لفوائد بلاغية. لفوائد بلاغية. نعم. قال الله سبحانه وتعالى: تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. نعم. وقال سبحانه وتعالى: رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. نقرأ مثال. أولا في سورة القدر يقول الله تعالى: تنزل الملائكة والروح فيها. ونحن نعلم أن الروح هو جبريل وهو من الملائكة، فكيف أعاد الروح مرة أخرى تنزل الملائكة والروح فيها؟ وهذا لغرض بلاغي هو الإطناب، فهنا ذكر الخاص بعد العام تنويها وتعظيما لشأنه، لأن جبريل من الملائكة، فقال تنزل الملائكة والروح فيها. نعم. وكذلك في المثال الثاني: رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. نعم. انظر في هذا المثال أيضا تجد أن لفظ لي ولوالدي زائد أيضا لدخول معناه في عموم المؤمنين والمؤمنات. وكذلك يشتمل كل مثال من الأمثلة الباقية. ننظر لهذا المثال أولا: رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات، فذكر الخاص أولا وذكر بعده العام، وهذا لغرض بلاغي، فكأنه ذكر الخاص أولا ثم أدخله في جنس المؤمنين، فكأن المغفرة تعود عليه مرتين. نعم. قال في المثال الأول أغراض بدل الإطناب. نعم. قال في المثال الأول أنه ذكر الخاص بعد العام، فقد خص الله سبحانه وتعالى الروح بالذكر وهو جبريل، مع أنه داخل في عموم الملائكة تكريما له وتعظيما لشأنه كأنه جنس آخر، ففائدة الزيادة هنا التنويه بشأن خاص. الله. نعم. وفي المثال الثاني قوله سبحانه وتعالى: رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات، أنه ذكر العام بعد الخاص. عظيم. يعني صح. الأول والثاني العكس. الخاص. فقد ذكر الله سبحانه وتعالى المؤمنين والمؤمنات. نعم. وهما لفظان عامان. عظيم. يدخل في عمومهما من ذكر قبل ذلك. نعم. صح. والغرض من هذه الزيادة إفادة الشمول مع العناية بالخاص. الله. مرتين، مرة وحده ومرة الغرض من هذه الزيادة إرادة الشمول، لأنه ذكر الخاص أولا، قال رب اغفر لي ولوالدي، ثم ذكر العام بعده، قال وللمؤمنين والمؤمنات. نعم. وقال الله سبحانه وتعالى أيضا: نعم.
وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين. الشرح. نعم. وطريقه في هذا المثال الإيضاح بعد الإبهام. الإيضاح بعد الإبهام. نعم. أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين إيضاح للإبهام الذي تضمنه لفظ الأمر. الله. وذلك لزيادة تقرير المعنى في ذهن السامع بذكره مرتين، مرة على طريق الإجمال والإبهام ومرة على طريق الإيضاح والتفصيل. يعني الإيضاح بعد الإبهام. الآية تقول وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين، فكلمة الأمر فيها إبهام، وضحه بقوله أن دابر هؤلاء، فهذا إيضاح بعد إبهام. نعم. وقال عنترة بن شداد في بعض الروايات معلقته يدعون عنتر والرماح كأنها أشطان بئر في لبان أدهم. نعم. يدعون عنتر والسيوف كأنها لمع البوارق في سحاب مظلم. الله. نعم. يدعون عنتر في بيتي عنترة التكرار. نعم. لتقرير المعنى في نفس السامع وتثبيته. نعم. ويظهر هذا الغرض في الخطابة وفي موطن الفخر والمدح والإرشاد والإنذار. التكرار يكون في مقام الفخر، في مقام الخطابة. نعم. وهذا التكرار يكسب الكلام جمالا. وأنت ترى أن يقول يدعون عنتر والرماح، يدعون عنتر والسيوف، هذا تكرار، فإنه يكسب الكلام جمالا وبهاء. نعم. وقال النابغة ألا زعمت بنو سعد بأني ألا كذبوا كبير السن فاني. نعم. ففي هذا المثال طريقه الاعتراض أن يؤتى في أثناء الكلام أو بين كلامين متصلين في المعنى بجملة أو أكثر لا محل لها من الإعراب. نعم. لغرض يقصد إليه البليغ. فجملة ألا كذبوا قد جاءت في بيت النابغة بين اسم إن وخبرها. نعم. للإسراع إلى التنبيه على كذب من رماه بالكذب. يفتح عليك جميل. وقد يكون من أغراض الاعتراض الإسراع إلى التنويه نحو إن الله تبارك وتعالى لطيف بعباده. عظيم. يعني نقرأ البيت أولا. ألا زعمت بنو سعد بأني ألا كذبوا، جاء بجملة ألا كذبوا بين شيئين متلازمين، وهذا ما يسمى بالاعتراض، وهو لون جميل من ألوان الإطناب. قال بأني، أتى بقوله ألا كذبوا بين اسم إن وبين الخبر، خبر إن، وهذا لون جميل. نعم. ونحو قوله تعالى، ونحو قول القائل إن الله تبارك وتعالى لطيف بعباده. إن الله تبارك وتعالى لطيف بعباده. الأصل إن الله لطيف بعباده، فجاء بجملة تبارك وتعالى للتنزيه. واقرأ معي قوله تعالى ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون، فأتى بجملة سبحانه للتنزيه. نعم. ومثل قول القائل في الدعاء لمن سأله قال إني وقاك الله مريض. عظيم. إني المفروض يقول إني مريض، لكن قال إني وقاك الله على أساس الدعاء للسائل. نعم. وقال الحطيئة تزور فتى يعطي على الحمد ما له ومن نعم. يعطي أسنان المحامد يهمده. الله. نعم. وقال ابن نباتة السعدي نعم. لم يبق جودك لي شيئا لم يبق جودك لي شيء. نعم. أؤمله. نعم. تركتني أصحب الدنيا بلا أمل. نعم. في هذين المثالين طريقه التذييل، وهو تعقيب الجملة بجملة أخرى تشتمل على معناها توكيدا لها. هذا هو التذييل، يعني تعقيب الجملة الأولى بجملة أخرى،
مؤكدة لها تشتمل على معناها. نعم. فإن المعنى في كلا البيتين قد تم في الشطر الأول عظيم. ثم ذيل بالشطر الثاني للتوكيد. نعم. وإذا تأملت التذييل في المثالين وجدت بينهما بعض الخلاف. نعم. وذلك أن التذييل في المثال الأول مستقل بمعناه لا يتوقف فهمه على فهم ما قبله. نعم. ويقال إنه جار مجرى المثل. نعم. أما في المثال الثاني فهو غير مستقل بمعناه، إذ لا يفهم الغرض منه إلا بمعونة ما قبله، ويقال لهذا النوع إنه غير جار مجرى المثل. وأحب أن أشير إلى أن التذييل إما أن تكون الجملة الثانية مؤكدة للأولى، لكن يمكن أن تنفصل عنها لأنها جارية مجرى المثل. ومن الآيات الجميلة في هذا اقرأ معي قوله تعالى: وقل جاء الحق وزهق الباطل، وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقال ابن المعتز يصف فرسا سببنا عليها ظالمين سياقنا فطارت بها أيد صراع وأرجل. نعم. في هذا المثال لكن أريد أن تقرأ الآية مرة أخرى: وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. نعم. قال ابن المعتز يصف فرسا صببنا عليها ظالمين سياطنا فطارت بها أيد صراع وأرجل. الشاعر لو قال صببنا عليها سياطنا يفهم من هذا أن الفرسة أو البغلة كانت بليدة، لكن حينما قال ظالمين هذا يسمى بالاحتراس، والاحتراس أن يأتي الأديب بعبارة تبين إذا كان الكلام يوهم خلاف المراد، فيأتي بعبارة تبين أن الكلام يراد به يعني الكلام موهم لخلاف المراد، فنأتي بالعبارة حتى تبين أن الكلام لا يراد به هذا. ومن ذلك اقرأ معي قوله تعالى: أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء، فأتى بكلمة من غير سوء على سبيل الاحتراس، لأنه لو قيل في غير القرآن تخرج بيضاء ولم يذكر من غير سوء لتوهم أنها أصيبت ببرص أو بشيء من هذا. ومن ذلك قوله تعالى: ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه، فأتى بقوله من بعد ما رأوا الآيات ليبين أن نبي الله يوسف عليه السلام سجن ظلما، ومن هنا أتى بقوله من بعد ما رأوا الآيات. وعلى ذلك يكون تلخيص الإطناب على هذا يكون تلخيص الإطناب هو الإطناب زيادة اللفظ على المعنى لفائدة، ويكون بأمور عدة منها: نعم. ذكر الخاص بعد العام للتنبيه على فضل الخاص. أيوة. ذكر العام بعد الخاص لإفادة العموم مع العناية بشأن الخاص. الإيضاح بعد الإبهام لتقرير المعنى في ذهن السامع. نعم. التكرار لدواعي كتمكين المعنى في النفس وكالتحسر وكطول الفصل. نعم. أخيرا الاعتراض، وهو أن يؤتى في أثناء الكلام أو بين كلامين متصلين في المعنى بجملة أو أكثر لا محل لها من الإعراب. كل ذلك يعني من الإطناب التزيين، وهو تعقيد نعم. الجملة بجملة أخرى تشتمل على معناها توكيدا لها. نعم. وهو اسمان: جار مجرى المثل إذا استقل معناه واستغني عما قبله، غير جار مجرى المثل إن لم يستغنى عما قبله الاحتراس، ويكون حينما يأتي المتكلم بمعنى يمكن أن يدخل عليه فيه لوم فيفطن لذلك ويأتي بما يخلصه منه، وعلى ذلك يكون الإطناب قد انتهى. يعني أن هذه الأغراض هي أغراض الإطناب: ذكر الخاص بعد العام والعام بعد الخاص، ومن ذلك الاعتراض، ومن ذلك التحصر. كما قال هناك بيت أريد أن أقرأه يقول: أيا قبر معن. هذا البيت فيه
نوع من التحسر. فيا خبر معا أيوة. أنت أول حفرة من نعم. الأرض خطت للسماحة موضعا. الله. فيا نعم. خبر معا كيف وريت جوده وقد كان منه البر والبحر. فيا قبر معن ويا قبر معن أراد بذلك التحسر. وبهذا نكون قد انتهينا من علم المعاني، فنسأل الله أن يرزقنا المعاني وأن يجعلنا من عباده الطائعين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الله الله يا ربي الله الله ومن قلبي علي توضى كده مني الها صلى الفجر ولف في مصر وحواليها. الله الله على الأزهر الله الله أكبر أم الدنيا كمان واكتر لو قلت اوصفها أنا مش هنصفها وأكفيها. الله الله